فاش كتوصل صحوة 40 اولا من بعد 40 وكتضربك الفيقه وكتنوض من الغيبوبه، وعاد كتعيق بانك ما كتقدرش تقول لا، وكتخلي بنادم يستغلك وي profiter فيك ويعفط عليك، وعاد كتعيق بانك ما حققتي والو من اهدافك ولا الاكثرية منها، وعاد كتعيق بانك كل مرة كتاجل اليوم غدا، اليوم غدا، لحين ما دركتي بان بزاف من عمرك، يمكن نص ويمكن اكثر، داز وانت باقي بلاصتك بلاصتك. هنا غادي تنوض وتقفض وتجمع جلايلك وتقول بان التغيير خاصو يكون اليوم قبل غدا. فيني هذيك ديال غدا وبعد غدا؟ دابا خاصك تبدل. وباش تبدل خاصك دير واحد la liste ديال كاع الناس اللي سلبيين في حياتك، ونبدا supprimer، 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 bloque، bloque، bloque. هذا غزيد، هذا غزيد، هذا الا ما كانش في حياتي ما غاديش نموت، هذا ما عاطيني والو، هذا كيدي مني وانا ما كندي منه والو، هذا عندي به تعلق خاصني نحيدو. وهكا كت classer هاد الناس الخايبين في liste، والناس اللي مزيانين، اللي بينك وبينهم اخذ وعطاء، اللي بينك وبينهم موده ورحمه، اللي فاش كتحتاجهم كتلقاهم بحال كيف ما كيلقاوك، هادو هما اللي تخليهم. هنا فين غادي تفهم بانك ضروري تكتب اهدافك وتقول اليوم خاصني نسعى باش نحققها، لان ما بقاش من العمر بزاف، غادي نحيا مرة واحدة فوق هاد الارض، وخاصني نعيش بالطريقة اللي انا كنحلم بها وبالطريقه اللي عجباني انا، ماشي كيف غيشوفني فلان ولا فلان. فهمتيني؟ كنتمنى ان ال message يكون وصل وانه دخل من هنا وبقى هنا. يلا وريني.